بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. 17 بعد 100 عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. قال سعيد: كان أبو إدريس إذا حدث بهذا الحديث جثى على ركبتيه. روى مسلم في كتاب البر والصلة والآداب باب تحريم الظلم. وروينا عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله قال: ليس لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث. الله. ووقفنا وبدأنا في شرح قوله سبحانه: يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. وذكرنا أن اللباس نوعان: لباس حسي ولباس معنوي.
اللباس الحسي وما يستر العورة والجسد، واللباس المعنوي هو تقوى الله تعالى. وعلى كل حال فنحن عراة إلا بكسوة الله عز وجل، وقد سخر الله لنا من الكسوة ما نكسو به أبداننا ولله الحمد من أصناف اللباس المتنوعة، لا سيما في البلاد الغنية التي ابتلاها الله عز وجل بالمال، فإن المال في الحقيقة فتنة يخشى على الأمة منه. إذا الأصل أننا عراة، وهكذا نزداد كتاب علينا. والكسوة نعمة من الله عز وجل، فقد أنعم الله تعالى علينا بأنواع اللباس وأنواع الستر، خصوصا في البلاد اللي غنية وعندها المال الحمد لله ومتقدمة كبلادنا الحمد لله، جلال وقميصة، يعني موجود خير الحمد لله من أنواع اللباس ومن أنواع الثوب. ولكن هذا المال في الحقيقة فتنة، ما أعرفش ليه. فتنة بني إسرائيل كانت في المال، والمال قد أدخل كثير من الناس. إن الإنسان يطغى أن رآه استغنى، غنى وعافنا، إلا من رحم الله تعالى يكون طغيانا ويكون تجبرا وتكبرا عن الخلق. ما عرفش ليه المال كيطغي، يكون بواحد الشكل وكيولي بشكل آخر لا يعرف، يكون محافظ على الصلوات والصيام وصلة الرحم والمجالس العلم وما إلى ذلك، حتى إذا اغتنى تكبر على الخلق وصل المشاريع، ما تخلي سائل صلاة الرحم ولا صلاة خمس المسجد ولا حلقات الذكر وما إلى ذلك. قد شاهدنا هذا وعايناه بأعيننا، أن الناس كانوا فقراء وكان يدير الخير ويسكن في المسجد ويحضر دروس العلم ويصل الرحم، ولما اغتنى الله يعافينا فتنا، مابقاش يسالي لهذه الأمور. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما الفقر أخشى عليكم، وإنما أخشى عليكم أن تفتح عليكم الدنيا فتنافسوها كما تنافسوها، وكما تنافسها من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما الفقر أخشى عليكم. هذا هو المشكل، فقر. بل نقول دائما الابتلاء ديال الغنى أعظم من الابتلاء ديال الفقر. يمتلك الله الفقر ما يمتلك الغنى، أخير كما كان الحال، ما عليه حقوق، ما عليه زكوات، ما عليه وداك الشيء اللي كيصوروا كياكلوا. علاش الفقراء يدخلون يوم القيامة إلى الجنة قبل الأغنياء ب70 خريفا، 500 عام. الفقير ما عندوش حقوق، ما عنده زكوات، ما عنده حساب، عنده يسير. هذا المؤمنين. الفقير المستكبر، فقير الضال، فقير المتكبر، فقير تارك الصلاة، اسمعوا اش يقولون، فقير المشرك. لذلك ملي كندوي على الأغنياء، أغنياء المؤمنين الصالحين المتقون، ماشي المتكبرون المتجبرون طغاة، تارك الصلاة المشركون فساق. ايش على تسمع الفقير وكذا وتفرح، الفقير وتفرح، لا صلاة لا توحيد لا، انت صعب من الغني. حتى اختلفوا العلماء قال لك فين شكون افضل، واش الفقير الصابر ولا الغني الشاكر؟ ما قدوش شكون افضل، ما قدوش واش الفقير الصابر ولا الغني الشاكر. فقير نعم، المؤمن صابر محتسب، هذيك الحاله اللي هو فيها راضي بالقضاء ديال الله تعالى، بالقدر ديال الله تعالى.
لا يعترض. والغني الشاكر أي غني مؤمن مصلي موحد مزكي عمل البر كيدير الحسن كيدير الخير للناس ايتام ارامل باش تدخل الحاجه تحطها في بلاصتها تكون فقير تسمع هذه النصوص وقراء المؤمنين يتقبل مع توصل للجنه. انا غنقول على عقبه التوحيد وعقبه الصلاه وعقبه الصيام والزكاه والحج فين والحقوق ديال العباد قضيه سهله الطف انتم غادي نطيروا حنا قامت القيامه الجنه لا والصراط فيناش باش تكون حاط يقولنا نسطوا بلاصتهم. كذلك مثلا ان الرب سبحانه وتعالى ملي يتحاسبوا العباد وكل شيء يدخل الجنه ويدخل اهل النار للنار واهل الجنه للجنه يقبض قبضه من الناس لم يعملوا خيرا قط يدخلون الجنه. قال العلماء لم يعملوا خيرا قط غير التوحيد. كاين التوحيد بعدا كاين الاصل كاين الايمان كل حاجه تحطها بلاصتها. وهادشي العلماء كيفسروه واللي اوتي فهما وفقها. كذلك تلقى انت اول ما يحاسب على العبد يوم القيامه الصلاه، وكتلقى اول ما يقضى بين العباد يوم القيامه في الدماء. ايش اول شنو نسبقوا هنا او هذو كاع اول شو تعارض هذا؟ والشريعه فيها التعارض. ايش تعارض؟ تعارض في عقلك انت، في فكرك انت، في فهمك انت. ان المقصود اول ما يحاسب على العبد من العبادات من حقوق ديال الله تعالى الصلاه. وهنا اول ما يحاسب على العبد من المعاملات حقوق ديال العباد الدماء. وهنا حطينا كل واحده بلاصتها. هذه عباده، هذا حق الله تعالى، هذا حق العباد. قبل ما نشوفوا الغيبه والنميمه القتل هذا هو الاول نبداو به، هو المصيبه العظمى التي استشرت في هذا الزمان وكثرت وغدا جايه. علامات الساعه يكثر الهرج والمرج، يعني القتل يكثر القتل. الله يعافينا. قبل قيام الساعه وقبل يعني اشراط الساعه الكبرى يكثر القتل. حتى ما كيعرف الانسان قال لك القاتل فيما قتل والمقتول فيما قتل. القاتل يقتل وما يعرف علاش قتله، والمقتول ما يعرف علاش قتله. حيث ايضا سيشيع الجهل ويقل العلم. علامة الساعة أن يفشو الجهل ويقل العلم. هذاك اللي ما قتل ما عنده علم، علاش قتل؟ يكون عنده علم وعنده فقه هذا يعرف بالله لا هذا رجع تقتلو واش دار لك؟ كافر يكون كافر كاع ولكن معاك في البلاد معاهد ولا مستأجر ولا مستعمل ما تمسوش بقى كافر، حيت داخل في الذمه ديال الدوله ديالك انت كاين معاهم عهد. هذا يحرم قتلوه. علاش قلتي هذا؟ حيت باباه كيدير وكيفعل وكيترك ولا انت شكون انت؟ قاضي؟ شكون انت؟ امير؟ شنو الصفه عندك انت؟ كتبقى من ايها الناس راهي انت. والا لو طلقنا هذا الباب هذا فتحناه ما يتسدش. الحدود شكون كل فيها؟ الامير او من يقوم مقامه من القضاة والمحتسبون وغيرهم. اما يبقى هذا الامر مطلوق على عائله هكذا واللي يعلم شي بعض شيء لا. اذا كان مقسوم هذا الفهم ناقص وهذا كذلك. وتشي راه مستشعر في المجتمع ديالنا الجهل بالشريعه، الجهل بامور الدين، كل شيء كنعرفوا ليه وكل شيء كنطيروا فيه.
إلا الشرع مولي ولا خلال وغادي كيقلوا وما كاينين. لا تزال طائفة من أمتي ضايع الحق لا يضرهم الخير حتى يأتي أمر الله. لا تزال طائفة. فهنا يقول النبي صلى الله عليه وسلم قلنا والله ما الفقر أخشى عليكم، ما نخافش عليكم من الفقر حال أخرين، ولكن فين نخاف عليكم من الغنى، وإنما أخشى عليكم أن تفتح عليكم الدنيا، يعني تغنوا تقولوا فيه منارية فتنافسوها. اش يوقع ملي كنا فخار كاين تنافس لا والو، كل قال عندك شي عنده شحال كتدخل كاع 50 درهم 60 درهم في النهار 100 درهم واحد المبلغ قليل اللي ما يمكنش تحسد عليه خوك ولا ولكن ملي يولي انا عندي مشروع نعمل ولا وزين ولا كذا وتاع المشروع كتدخل سلعه من برا كيولي المنافسه. علاش؟ حيت الدنيا بدات كتعمر القلب، القلب ديالك يعمر باش بحب الدنيا، ولا عمر القلب بحب الدنيا شي يوقع؟ كيولي الحسد والبغضاء والغيره. حسدني والحسد كنت تبغضني علاش؟ مالك انت دخلت قدام تاع الكراواج ولا لا؟ مالك انت كتجيب السلعه الفلانيه ولا لا؟ تصور جوج اغنياء تيحكيو على جوج اغنياء تاع اخينا، واحد كيبني في واحد الفيلا هنا والاخر كيبني في فيلا قريب ليه، تيحكيو لنا سنوات وكلهم ملياريه. واش كيديروا؟ كيتنافسوا فاش؟ في البناء، وكل واحد حاضي الاخر، الجلي يركب هذا كيركبوا الاخر ديال برا، داكشي ديال قريعه، داكشي ديال السبريون وديال الطاليان. اش كيدير الاخر؟ تا كيركب الجليج مزيان والاخر تا كيركب الجليج مزيان وتيبان ليه الاخر ما كاينش مقادين، ما خصناش نتقادوا حنا، خصنا واحد يفوت الاخر. كيرو تا واش كيدير؟ كيعرج داك الجليج اللي جاو ديالو ويجيب جليج غلا منه ويركبوا الاخر حاضي تا هو كيركب تا هو الجليج الغالي كيعرج تا هو هذا ويطلع الاخر اللي بحال هذا. وبالتالي الفيلات ما غيكملوش، غيبقى بهذا الحال. القوس هذا يدير قوس الاخر يدير قوس، راه الحاضر يدير احسن منه يريب هذاك ويزيد الاخر وما غادي كيتضاربوا. الله يعافينا. عمر الفيلات غيكملوا. هذه المصيبه بين وصينا الناس. معنا في الحديث النبوي تاع مسلم كل شيء يجر عليه الانسان او المسلم الا البناء. كل شيء كتؤجر عليه عندك فيه رجل الا البناء. اذا زاد عن الحاجه راك ما مخلصها بحاجه، راه كتلوح الفلوس يعني في خير صافي اذا كانت لوحه مصاب انت شي اجر معك. حاول كل ما درتي داكشي متوسط وداكشي فيه الضروري اللي غتسكن فيه توليداتك وتضرب بين الحر والقر وما هذا ما تكرهش. اما اي حاجه احتياط الماء ولا اجتهدتي ولا جبتي شي حاجه غاليه ولا راه غتبديها غير اسراف. الله يعافيك. شي عجبنا الغنى ملي غنولي الدنيا غيولي البغضاء غيولي الكراهيه غيولي الحسد والتنافس. فتنافسوها كما تنافسها من قبلكم. شكون هما؟ أهل الكتاب يسبقونا حنا مسلمين. شكون من قبلكم؟ أهل الكتاب النصارى واليهود والنصارى. حيت شركهم تا هما شركاتهم هي اللي هلكاتهم. الفرس والروم شركاتهم الدنيا تا هما تغاضوا وكانوا فين كيلعبوا. الحضارات كي دايره واللبس كي داير والجيش قداش الاسلحه متطوره ذاك العصر، ولكن تغاضوا. كاين لا ايمان لا تقوى، وكاين الظلم وكاين الطغيان وكاين الجبروت، واي بلاد دخلوا لها كيحاربوا فيها الاخضر واليابس. فجاء الله تعالى ناس مؤمنين صالحين اللي هم الصحابه الكرام رضوان الله عليهم التابعون وانتصروا على هذه الامه. ولكن لو ولينا احنا بحالهم تغنينا وكنتنافسوا راه نفس المعصيه. وقد ذكر
ذلك الله عز وجل في سورة الإسراء سبحانه وتعالى: فتنافسوها كما تنافسها من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. الدنيا هذه حب دنيا، وأيضا الحديث: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. احنا نعيش هذه الحالة، يوشك أن تداعى عليكم الأمم، وش يتكب عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. بحال الناس اللي جيعانين وباغيين ياكلوا وكيتلاو على هذيك القصعة. دوك العرب والمسلمين الآن قصعة، والقصعة فيها أنواع ديال الخضار وديال، وهي هذه غير قصعة ديال القصعة الحسية. اش فيها؟ فيها اللفت وفيها القرعة وفيها خيزو وفيها سميدة وفيها، ولكن القصعة المعنوية ديال العرب فيها فوسفات وفيها البترول وفيها الذهب وفيها الأراضي الفلاحية وفيها الماء وفيها هذه القصعة. أمريكا كدي شوية وفرنسا كذا والجزائر كذا والروس، ولكن صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الصحابة الكرام: أنحن يومئذ أو من خلة يومئذ نحن يا رسول الله؟ هاد الناس غيتكبوا عنا، واش حنا قلال؟ نكونوا قلال يحضروا علينا؟ قال: لا، بل أنتم يومئذ كثير، 1.5 مليار ديال المسلمين، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. و5 مليار ما عندكم قيمة. علاش ما عندكم قيمة؟ حيث قيمتكم في الدين ديالكم تخليتوا عليه. ملي كان الدين كانوا غير الناس قلال: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. البدر 314 انتصروا على عاد ديال المسلمين، ولا قلال في العدد والعدة. قال: بل أنتم يومئذ كثير، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ما عندكم قيمة. غثاء السيل ذاك الهيشر اللي كيجي الواد كاين واحد الهيشر، شي حاجة اللي كتلاح ما عندها قيمة. حيت ملي كندخلوا على ديننا ما تبقاش عندنا قيمة، ولكن ملي كيكون الدين: وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. كتكون الدين واخا ما كيبقاش هادو انتصروا، العدد قليل والعدة قليلة. حتى قال شي واحد من الصحابة قال لك: هادوك ماشي غير العدد وعندهم يعني الخيل فرسان، زعما الفرسان راكب على الفرس، وما الصحابة الكرام قال لك كان فرس واحد كيتناوب عليه جوج الصحابة، فرس واحد يعني وانتصر. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. كنتم أذلة ما معروفين، حتى واحد ما دير لكم شي قيمة وانتصرتم. حيت الدين الإيمان التقوى، ملي كان بكم التقوى والإيمان والعمل الصالح وخوف الله والدين، الموازين ما كتكونش كالموازين البشرية، موازين أخرى. شهد عنا: ولا ينزعن الله من قلوب أعدائكم المهابة، يبقاش يخافوا منكم، ولا يقذفن في قلوبكم الوهن. الشاهد: قالوا: من وهن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: حب الدنيا. الشاهد عليه وكراهة الموت. هادشي كان عند الاخرين ولا عندنا حنا. اش قال هذاك الصحابي لعله رسل ملك الروم؟ قال: جئتكم بأناس يحبون الموت كما تحبون الحياة. هذول اللي معايا باغيين يموتوا، بغاش يعيشوا. علاش كينتصروا؟ حيت باغيين يموتوا. كاين الدين وكاين الإيمان وكاين التقوى وكاين خوف الله، وباغيين يموتوا في سبيل الله.
وما عرفش كينهاجموا، مازال باغي يعيشوا، مازال باغي يرجع، مازال كيخمم في المراه والدراري وفي المشروع والفلوس، الخلصه اللي كتعطيك هذا. حب الدنيا وكراهية الموت. فالمال ابتلاء يحتاج إلى صبر على أداء ما يجب عليه ما يجب فيه، وإلى شكر على ما يجب له. المال اللي عرف ليه هذا ابتلاء يحتاج إلى ماذا؟ إلى صبر باش تخرج الحق ديال الله فيه. ولهذا لما جئنا الصبر الدور السابقة قلنا عليه، لأن الصبر 3 أنواع اللي عقل، 3 أنواع ديال الصبر. شنو هو ماشي؟ الصبر على الطاعة زين، والصبر على المعصية زين، والصبر على الأقدار المؤلمة. الصبر على الطاعة أن الطاعة باش تطيع الله تعالى خصك صبر، باش تصلي وتنوض بكري والصبح والوضوء حال بارد، والصيام باش تصوم في الحال سخون وحرارة وكتشوف كلشي حشاك، كلشي حداك العصير والماء بارد والمآكل المشارب وانت صابر. والصبر على المعصية، على الزنا والخمر والربا والميسير. كتشوف الناس كيربحوا الملايين يلعب ب60 ويجيب 100 مليون 60 3 دراهم ولا 5 دراهم، وداك الشيء في الاشارات والناس 100 هذا ربح 100 هذا 120. مشروع زين هذا 60 دراهم كتجيب 100 مليون. فين كاين المشروع هذا ديال الحلال؟ تعطيه 60 تاخذ 100 شي 100 درهم 100 مليون. باين حرام من طياره ولا كاع 10 يبقى 60 جيب 100 مليون. والصبر على الاقدار المؤلمه، اي حاجه صابتك، اي مصيبه من فقد حبيب او ضياع مال او مرض او انت صابر. كذلك هنا المال عندك صبر، صبراش باش تنفقوا، باش دير الطاعه، باش تزكي، باش تصدق، باش تفرج الصوره، باش تدير حوائج ديال الخلق. ويحتاج ايضا الى شكر. هذا تصرفه بطاعه الله، هذا هو شكره، شكر النعمه بالقلب وباللسان وبتصريفها بطاعه الله. وعلى كل حال أقول إن الله سبحانه وتعالى من علينا باللباس، ولولا أن الله يسره لنا ما تيسر. ولو أنك نظرت بالخلق في وقتك الآن وتأملت لوجدت كما سمعنا من يبيتون عراة. مثل أفريقيا، شو أفريقيا؟ خلي المغرب عندنا ما نهضروش على بلادنا، اللهم لك الحمد. الحمد لله بلادنا ما كاينش اللي عريان وما كاينش اللي كيموت بالجوع، اللهم لك الحمد. ولكن خصنا شكر يا اخي دوي. هذه النعمه نعمه كبيره، خصنا شكر ديالها. خصنا نشكرها بتصريفها بطاعه الله وبالتوبه النصوح والاقلاع عن الذنوب والمعاصي. وخصنا نخافوا هذه النعمه اللي حنا فيها. كان السلف الصالح كيخافوا هذه الحاله، كيفاش المعاصي والنعم. حنا المعاصي هو في كل مكان، كما كنعترفوا بلادنا بالخير والنعم اللي فيها، كذلك كاين الفساد، كاين الخمر، كاين الزنا، كاين الربا، كاين الميسير، كاين الشعوذه، كاين الشرك، كاين الكذب، كاين الغيبه، كاين النميمه. ولا يستقيم النعم مع المعاصي. هذا اش كانوا كيسموها السلف الصالح استدراج. باش النعم وكاين المعاصي، المفروض كاين المعاصي خص تكون نقم، ما تكونش نعم. وحنا عندنا نعم، خصنا نخافوا. استدراج سيستدين من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين. فقلنا شوفوا الناس بلدان، البلدان مساكن فيهم الحروب، البلدان اللي فيهم المجاعه، تفارقه، كيديروا داك الشيء في القنوات كذا، ولاد العريانين مسافروا ومرض وحاتم كذا، والنساء والرجال، وانت ما كاينش عندك هذا الحلال. تحمد الله وتشكر على النعمه. اذا لولا
نعمة الله تعالى احنا عريانين، لكن احنا عملنا ضعف الستر سبحانه وتعالى. فمن الذي سترك ومن عليك؟ هم ساكنهما يعني كيتغطاو يعني في السماء ويفترشوا الارض. انت من عليك بالستر؟ الله سبحانه وتعالى. ولهذا قال عز وجل: يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسوه. كل شيء عريان، الأصل في الإنسان عريان، ولهذا كان عريان. الإنسان الأول، الناس القرون الأولى ملايين السنين كانوا الناس عريانين، عاد عرفوا يكسوها. كانش العافية، ما كانش النار، عاد عرفوا النار. هذه الأمور ما كانش عارفينها. السكان كانوا غير الكهوف والنويل وما إلى ذلك، وكله بأمر الله. ونقول في قوله: فاستكسوني أكسكم، كما قلنا في قوله: استطعموني أطعمكم. وقد رأينا الاستطعام بالقول وبالفعل. بالقول قلنا شنو هو؟ طب الله تعالى يا ربي عملنا بكذا، والفعل على جهتين قلنا. إلى أخذنا شنو هي الأولى؟ نخدموا، نزرعوه، نحصدوه كذا باش ناكلوا، سبب. والجهة الثانية شنو هي؟ عمل صالح، نتقى الله تعالى. كذلك بالكسوة كتكون بالقول وبالفعل. بالقول أن تطلب الله عز وجل أن يكسوك، فهم مكسونا. فاستكسوني أكسوكم، الله تعالى أن يكسينا. كما قلنا الأمر صغر أم كبر، لا تطلب الله تعالى، حيث كل شيء بتيسير الله. ولا ما كانش تيسير الله تعالى راه ديك الصغيرة ما تصدقش وما تاكلهاش. وإذا سألت الله أن يكسو بدنك حسا، أي كما قلنا بالكسوة، قميص ولا جلباب ولا يعني أي حاجة، ولا كسوة بالنسبة للنساء وما إلى ذلك، فاسأل الله أن يكسو عورتك المعنوية بالتوفيق إلى طاعته. كاين كسوة أخرى شنو هي؟ تكون هي التقوى، ولباس التقوى ذلك خير. وأما الاستكساء بالفعل فعلى وجهين كما قلنا في استطعام. الوجه الأول بالأعمال الصالحة، كنطيعوا الله تعالى باش ييسر لنا وينعم علينا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات التقوى. خير خدمة ديال قدام، لا خدمة ديال قدام. ولهذا كان الصحابة الكرام رضوان الله عليهم لما كيخرجوا للاستسقاء راه كيجيو معاهم السحابة، كتجي معاهم تابعهم، حيت كاين الصلاح، كاين التقوى، كاين شرع الله تعالى، كاين الدين. يخرجوا الصحابة مع عمر، يجوا الصحابة معاهم. أما في العصر النبوي خلاص، هذاك الرجل اللي قام في الجمعة: يا رسول الله هلكت كذا، رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه، تقول الصحابة: فما كان بالسبع من قزع ما كانت ماله، احتاجت هذا. ما جينا نخرجوا من الجمعة حتى سالت المدينة أوديتها. ما خرجوش من الجامع، ما خرجوش من الجمعة. هذا نديروا صلاة الاستسقاء ونتسنى واحد 10 أيام ولا 15 يوم ولا شهر ولا عام. ما كاينش تقوى الله. حيت اللي غادي الاستسقاء كيدير حالتهم مع الله تعالى. كاينش توبة، ما كاينش استغفار، ما كاينش رد المظالم، ما كاينش. كيمشينا كيجينا. كيما اللي غادي مع الجنازة كيمشاو كيجاو. عاجبينا معمر الشاحنة، عمر الناقلة، وغادي تنتزاحموا وجارنا غنوصلوا تما النص ما كيصليش. انت فين غادي؟ انت سير دار ولا الثلثين ما كيصليوش. غادينا معمرين الشواج، معمرين السوق.
انت غادي الجنازه بهذه الحاله هذه، انت فاهم شي جنازه؟ عارف شي جنازه؟ ما فاهم والو، كون فاهم راه مشيتي الله تعالى، حيت راه ممكن تموت تما ويدفنوك تما، يغشوك في المخبر. فاهم؟ حيت الناس غالطه ما تعرف راسها راني يعني نجيو عادي. شكون عطاك العام؟ واش في راس الوقت اللي غتموت فيه في راسكش انت ولا احنا اجل يعلم الا الله. امتى غيموت الانسان؟ مالك الموت ما في راسوش اللي كيقبض الروح ديالك ما فهمتش امتى غتموت. حتى كنزل الصحيفه ديالو قدامه بين الوقت اللي كتنزل الصحيفه قدامه ديال الشخص اللي غيموت والطريقه وفين وكذا وبين قبض الروح ما كايناش، راه مشات عين هو راسو جمهور. انت غتموت هو مالك الموت. انت لضعف ايمانك كتقول غنمشي للجنازه وغنرجع وناكل وغنشرب ونتزوج وغادي الولاد، والصالحين راه غادي تيقولوا واش نرجع ولا ما نرجع. اذا امسيت فلا تنتظر الصباح واذا اصبحت كن في الدنيا كانك عابر سبيل. قال عبد الله بن عمر اذا امسيت فلا تنتظر الصباح واذا اصبحت، ولا قال عبد الله بن عمر كل لك يحط الوصيه تحت ما سمعش، يحط الوصيه تحت مخدة عنه الوصيه ديالو، يعني راه كل ليله كيقول راه اصبح ميت وحنا مازال باغيين حيت ضعف الايمان. خوف قليل، الايمان من الاخير ومن العقاب والحساب قليل، باقي مازال غنعيشوا ما كيصليش 50 عام و60 عام ومازال طامع، قاطع رحم 50 عام و60 عام ومازال طامع، مشرك وقال عايش في الاضرحه وشيباني والعكاز وباقي حدا الدربوز متكي تيموت حدا الدربوز، تيموت في وسط الضريح يموت فيه، مبتدع وشيباني وعكاز وباقي البدعه ما بغاش يحيد منها. علاش؟ يقول مازال غادي يعيش واحد عنده 70 عام و 80 عام مازال يعيش واحد 20 سنه اخرى ولا 30 سنه اخرى. فقلنا الاستكساء بالفعل على وجهين، وجه اول بالاعمال الصالحه، فالعمل صالحا وربنا كريم سبحانه وتعالى نديرو شويه ولكن ربنا كريم كيعطينا بزاف. والاستكساء ايضا يكون بفعل الاسباب الحسيه التي تكون بها الكسوه من احداث المعامل والمصانع وغير ذلك، هذا الفعل. كما قلنا ايضا في الاستطعام يكون العمل الصالح باش يعطينا امها يعطينا شتيوه يعطينا كذا، وكيكون ايضا من الاعمال بالفعل يعني الزرع كذا الحصاد المياه وحفر ابار وما الى ذلك. كذلك في الاستكساء يكون من الاعمال الصالحه باش هذيك النعمه تبقى محافظ عليها، حيت النعمه راه كتبقى باش بالطاعه وكتمشي باش تكون نعمه حيت كاينه الطاعه، ولكن ملي كتولي المعصيه كتولي نقمه، هذه كتقلب في البلاصه. ويكون ايضا بالفعل اتخاذ اسباب لانشاء المصانع يعني كل هذه الآلات ديال الخياطه وما الى ذلك كنصنعوا ما نلبسوا. وفي الربط بين الطعام والكسوه والهدايه مناسبه. شنا فاستهدوني اهدكم فاستطعموني فاستكسوني. العلماء كيفاش كيربطوش، بس على الكلام النبوي الشريف كله بلاغه وكله خير وعنده معاني تكتب فيها كتب. علاش من الامور اللي تميز بها النبي صلى الله عليه وسلم قال اوتيت 5 لم يؤتهن نبي قبل، ومنها اوتيت جوامع الكلم. جوامع الكلم كلمات 3 كذا 6 مجلدات
قل آمنت بالله ثم استقم. كتاب الإيمان هذا وحده، وكتاب الاستقامة ابن تيمية رحمه الله عنده واحد جوج مجلدات الاستقامة مجلدات، وكتاب الإيمان عند البخاري وعند مسلم وعند كتاب الإيمان، وعند أحمد وعند كتاب الإيمان. فالإيمان بشرح الإيمان بالله لأن أركان سكلها سير مجلدات وريان كتاب الإيمان بالله وملائكته تتكلم عن الله تعالى ورا التوحيد. هذا البخاري عنده كتاب الإيمان في اللغة ماشي في الأول، في الكتب الأولى، وكتاب التوحيد في الآخر، هذا هو الإيمان التوحيد. كذلك عند مسلم رحمه الله أول كتاب عنده كتاب الإيمان والاستقامة، هذا مش كلمات. هذا قال لي قال لا تغضب، زين لا تغضب لا تغضب. يجوا العلماء الغضب ايش كيدير الغضب؟ الى يصير الغضب يكفر الى غضب، يقتل الى غضب، يطلق الى غضب، حريره الغضب. عجبنا هذا الشيء كيفاش كيربطوا العلماء، قال خير نربطوا هنا بين الطعام والكسوة والهداية، وهذا ربطهم نرجئه ان شاء الله تعالى الى الاسبوع القادم. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم، والله اعلم وارزقكم. سيدنا محمد واخر دعوانا الحمد لله.